والآن أتشرف بدعوة معالي عبد الشكور سردار خان وزير الشؤون الدينية والوئام بين الأديان في جمهورية باكستان الإسلامية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين، وبعد. معالي الشيخ نهيان بن مبارك آل نهيان، سعادة الشيخ علي راشد النعيمي، حكومة دولة الإمارات العربية المتحدة وشعبها الشقيق، أصحاب المعالي وسعادة، علماؤنا الأجلاء، الإخوة الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، تحية السلام والوفاق والأمان، التحية الخالصة الودية من جمهورية باكستان الإسلامية إليكم جميعا. إن الواحد في اللغة هو الذي لا يتجزأ ولا يصنع ولا يقبل الانقسام، وهو في الحقيقة الشيء الذي لا جزء له البتة، ومن ذلك الوحدة. والوحدة هي اتحاد الدول والبلاد والأفراد والجماعات لسائر أمور الحياة. ويتميز مفهوم الوحدة الإسلامية عن مفاهيم الوحدة الأخرى السائدة في النظم الغربي التي تقوم فقط على أساس الأصل العرقي. وتتحقق الوحدة الإسلامية من خلال بنود أساسية أهمها أنها تقوم على الإيمان بالله سبحانه وتعالى. فهذه الأمة لا تجتمع على أساس القبيلة أو القومية أو الوطنية أو العرق أو غيرها من التصورات والأفكار الجاهلية العمياء، بل إنها تقوم على العقيدة الحقة، فلا ترتبط ببقعة من الأرض معينة، وإنما ساحة عمل الأمة المسلمة الأرض كلها. فحيثما تمكنت من إقامة حكم الله تعالى فذلك مقرها الأول ونقطة انبعاثها، ومنها تتوسع دائرتها. وهذه السنة النبوية التي تعلمنا من السيرة النبوية والتاريخ الإسلامي العريق حتى تتمكن من تطبيق منهج الله تعالى في الأرض قاطبة. ثم بعد ذلك من أهم تعليمات الإسلام ومبادئها مبدأ الأخوة الإسلامية، ويعتبر من أهم المبادئ التي دعا إليها الإسلام، بل وأكدها ورسخ هذا المبدأ بأن جعل مهمة التواسي والتراحم والتعاون بين أبناء الأمة صورة من صورها. قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم أيها الخضور الأعزاء. إن الوحدة الإسلامية أساسها عقيدة التوحيد، فهي التي تربط بين قلوب المؤمنين برباط متين، وتهيأ لهم وحدة المنهج ووحدة الغاية ووحدة التصور بمهمة الإنسان في الحياة وغاية الوجود الإنساني. وهي بهذه العقيدة خير أمة أخرجت للناس في قوة وحدتها وقوة عطائها ونمائها. إن وحدة المسلمين في كيان واحد قوي أمر مطلوب للغاية، ونحن اليوم
بحاجة ماسة إلى إعادة خلافتنا الإسلامية التي تجمع شتاتنا وتدافع عن حقوقنا وتحمل راية الإسلام، وتمكن أهمية الوحدة الإسلامية في أنها سر قوتنا ضد أعدائنا، وهي تمثل عقيدتنا الحقة التي حتمت جميع تصورات والأفكار الجاهلية الممقوتة، والتي تنادي بتفكيك الوحدة وإلى الشتات والنزاع. وقد علمنا التاريخ أن الوحدة سبيل العزة والكرامة والقوة والتفوق. أيها الإخوة الكرام، إننا نعيش نحن المسلمين اليوم في غفلة رهيبة وعصبية مختلفة، والتي سماها رسول الله صلى الله عليه وسلم منتنة. فتحرر المسلمين من هذا التخلف وهذه الغفلة العبيثة لا يكون إلا بتحرير العقول من التبعية الغربية وفكرة الجري وراء الحضارة الغربية العارية من الأخلاق والقيم العالية، وكذلك إرجاع الأمة إلى إحياء عقيدتها الحقة، والتي ندعو إلى النهضة المنشودة للأمة. أيها الإخوة السامعون، إن الوحدة من خصائص الأمة الإسلامية، ولا تعنى هذه الوحدة التخلف عن العالم المعولم الذي نعيشه اليوم، بل إنها تعني الاستجابة لبرنامج إصلاحي محدد وتكوين أمة تقيم توازن بين أفراد المجتمع، بل وتدعو إلى أن تكون ذات سيرة ومنهج تكون منها قدوة حسنة وتابعا حسنا يجذب إليها أفراد غيرها من الأمم. ولإقامة هذا التوازن لا بد لها من إدراك هذه البنود الأساسية. أولا، الاختلاف الطبيعي بين الثقافات والحضارات وزوايا النظر والمستويات، وإدراك ذلك أنه من سنة الله في هذا الكون، واحترام ذلك الاختلاف والتحلي بسعة صدر وتقبل ثقافة الاختلاف، فالخلاف لا يفسد للود قضية. ثانيا، التزام الموقف الموحد في مجال تطبيق الشريعة الإسلامية وفي القضايا العالمية دفاعا عن الإسلام والمسلمين لتحقيق الوحدة الإسلامية بمعانيها السامية. فالوحدة الإسلامية تعني اتحاد جميع الطاقات والقوة الإسلامية موقفا عمليا واحدا تجاه القضايا والشؤون الإسلامية المشتركة. وقد أكد النبي صلى الله عليه وسلم هذا المعنى، بل دعا إلى ضرورة الوحدة وتعاضد بين أفراد الأمة الإسلامية من خلال أحاديث، منها ما أخرجه الإمام بخاري في صحيحه رحمه الله، وهو حديث عظيم شامل لوحدة الأمة الإسلامية. ترى المؤمنين في تراحمهم وتواضهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. وهذه سورة المبدع المثالية التي قدمتها سنة النبوية، سورة الأمة الإسلامية لجسد واحد يتداعى بالسهر والحمى إذا اشتكى منه عضو، تفترق تماما عن الواقع المعاصر، وربما أسبق هذا الواقع وما حذر منه رسول الله صلى الله عليه وسلم، في أنه سيأتي على الأمة زمن تتكالب عليها فيه الأمم الأخرى كما تتكالب الأكلة على قصعتها، وهم كسرة وليسوا قلة، وهذا الكسرة شانها كشان غصاء سبيل. فقد نزع الله الخوف والمهابة لهذه الأمة من قلوب أعدائها، فيستخفون بها بسبب انصرافها عن الآخرة وانشغالها بالدنيا ولذاتها ولذاتها. ولهذا تعد دراسة أحوال هذه الأمة والأسباب التي أدت إلى هذه الحالة هي المخرج الصحيح لما تعانيه الأمة اليوم. فالأمة اليوم تعاني
أنواعا من الاستعمارات وألوانا من الظلم والعدوان وعدم توازن، سواء كانت في اقتصادياتها أو في سياساتها أو في انتمائها والتزاماتها وحدودها ومواطنها وحتى في مواردها التي هي ملكا لها. وتحدى هذه الاستعمارات ومواجهتها لا يكون إلا بتوحيد الكلمة والصف لجميع أصناف العلوم من أبناء الأمة والسعي لأجل رقي الأمة وليس لأجل عرق أو نسب أو فئة خاصة. إن الأمة الإسلامية اليوم في تحدي كبير تواجهه من قبل أعدائها من كل سوء، فمخطات كثيرة ووضعت لتفكيك وحدتها ومشاريع كبيرة خططت لتقسيمها. ولهذا فإن التغير يتطلب التضحيات والصمود ورسم الأهداف التي من أبرزها الوحدة الإسلامية. وأخيرا إن على الأمة الإسلامية الاعتصام بحبل الله تعالى الذي هو المزنون الإسلامي للوحدة الإسلامية والنداء الإلهي الذي وجهه الله تعالى إلى عباده المؤمنين في قوله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. وهو نداء خالد موجه إلى المسلمين في كل زمان ومكان، وعلى الأمة إدراك أن عصبية العشيرة والقوم والجنس واللون والأرض عصبية جاهلية عمياء عرفتها البشرية في فترات انخطاطها الروحي، والسبيل لمكافحة هذه العصبية هو مد جسور الوحدة الإسلامية وترسيخ مفاهيم الاجتماع تحت شريعة الله ومفاهيم الإسلام العظيمة. ثم بعد ذلك لن تكون هذه الوحدة إلا حجرا أساسا في خلافة مقبلة بإذن الله تعالى. سبحان الله تعالى والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.